U.S. sanctions have impeded the ongoing firefighting efforts in the northwestern Syrian province of Latakia, where wildfires are devouring swaths of forest land and firefighting supplies are in urgent need. Minister of Agriculture and Agrarian Reform Mohammed Hassan Katana said on Saturday that the embargo on Syria poses the biggest challenge for us. الحصار الدولي على سوريا هو أكبر الصعوبات التي نواجهها، لأننا بحاجة إلى مصادر الطاقة، بحاجة إلى المحروقات، بحاجة إلى الآليات الثقيلة والصهاريج وطائرات مكافحة الحرائق ومستلزمات للعمال، عمال إطفاء الحرائق والأدوات التي يحتاجها عمال إطفاء الحرائق للعمل على إطفاء هذه الحرائق. عمليا لا يمكن الوصول إلى مكافحة صحيحة للحرائق إلا بتوفر أنظمة إنذار مبكر وتوفر أجهزة وتوفر هلا هون عنا بالمكان اللي احنا موجودين فيه في مشكلة بالاتصالات، في مشكلة بتوفير الصهاريج رباعية الدفع وهي صهاريج إطفاء وهي أساسية للقيام بعمليات الإطفاء. لدينا العديد من عمال الإطفاء بحاجة إلى ألبسة متخصصة مقاومة للحرائق. هذا موضوع مهم جدا. قطع التبديل اللازمة للآليات من بلدوزرات وسيارات وصهاريج وكل ذلك. Earlier this month, massive wildfires broke out in several Syrian provinces, including Hama, Latakia, and Idlib. Firefighters managed to control most of the fires, but in Latakia, fires restarted on Tuesday. Fire crews have been battling numerous blazes in the region. هذا هو اليوم الخامس الذي نتابع من خلاله عملية مكافحة الحرائق التي نشبت بمحافظة اللاذقين. هناك عديد من المواقع التي تأثرت بهذا الحريق وانتشر إلى مسافات بعيدة وأماكن متعددة. سرعة الرياح هي العامل الرئيسي كان بانتشار الحرائق، زائد أن هذه المناطق الغابات هي عبارة عن مناطق متصلة مع بعضها، عبارة عن سلاسل جبلية متعددة وهناك غطاء نباتي كبير جدا وبنفس الوقت متسلسل. Fortunately, most of the fires in the countryside of Latakia have been well controlled and no injuries were reported, he added. According to Bassam Duba, Director of Agriculture and Agrarian Reform in Latakia, preliminary estimation indicated that over 5 square kilometers were burnt entirely.